أصوات الويب.blogspot. أصوات الويب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم فيديو جديد على القناة. كان من المفترض نشر فيديو، وكنا اعلنا سابقا على انه غيتنشر واحد لا فيديو حول تطبيق مهم ل ترجمة صفحات الويب على متصفح سفاري، ولكن هذه ضرورة. هذا تطبيق مجاني لفترة مؤقتة بطبيعة الحال، غادي نشوفوه بطبيعة الحال من خلال هذا الموقع اللي كتشوفوا ديالنا. هذا موقع ديال الاصوات الويب .com. غنخلي لكم الرابط ديال الموقع، اعتذر، وغنخلي لكم رابط هذا المقال على مدونتنا بطبيعة الحال على اصوات الويب .blogspot.com. بطبيعة الحال هذا التطبيق مجاني لفترة مؤقتة. غنزيدو لقدام باش نقدروا كذلك نتصفحوا التطبيق ونعرفوا التطبيقات الاخرى مجانية لفترة مؤقتة. من هنا كونيكسيون، رابط، تحريك للأعلى أو للأسفل لتحديد الحركة. أصوات الويب، يمكنكم لير زر. إذن هذا الزر ديال التشغيل لو بغيتوا تستمعوا معنا للراديو ديال أصوات الويب. مرحبا بكم. الجمعة مجانية الفترة الجمعة 13. إذن طيب هذه مجانية الفترة مؤقته. فيديو كومبريسور كونفرتي. مستوى العنوان 3. رابط، تحريك للأعلى أو للأسفل لتحديد الحركة. مرحبا بكم. قبل التثبيت التطبيق التأكد من 2. التطبيق ما زال في فترة طيب أول حاجة كنقولوا أنا أنك تأكد من التطبيق. كاعتذر على الخطأ الإملائي اللي مكتوب تما. قلت التطبيق بطبيعة الحال تأكدوا بأنه ما زال في فترة مجانية مؤقتة باش ما تيليشارجيوش إذا كان عندكم رصيد في الكارت في الايتيونز ديالكم، يعني في الحساب ديالكم. وصف التطبيق يقول فيديو كومبريسور كونفرتي. واو مسافة. فيديو كومبريسور فيديو كونفرتي. بضغط الفيديو الأصغر تلقائيا دون فقد الجودة وتحويل أي تنسيق. إذن الميزات اللي فيه ضغط الفيديو الأصلي دون المساس بجودة الفيديو. تقريبا لمقاطع الفيديو لا تساوم أبدا على جودة ضغط الفيديو بدقة عالية. أقوى ضغط فيديو لتطبيق واب، ومحول فيديو سريع ومغير حجم فيديو فيما تجر تطبيقات جميع أنواع الملفات مدعومة بضغط الفيديو لضغط MP4 MKV AVI 3 GPF LVMTS MPG M4V أو أي ملف فيديو آخر. اختر الخيارات المخصصة أو الافتراضية لضغط حجم الفيديو. ضغط حجم ملف الفيديو والفيد. وصف التطبيق الأصلي فيديو كومبريسور كونفرتي. وكاين كذلك الوصف الأصلي ديال الفيديو. طيب هنا يمكنكم تحميل http://apple.com التحميل، وان شاء الله غادي نحاولوا اننا نديروا ليه شرح ان شاء الله على القناه. بار دونغلي سيليكسيوني. طيب غنحاولوا اننا نديروا بار دونغلي illustration فيديو كومبريسور تكنوزي اوفرير بارطاجي اوفرير طيب بوتون. تحمل التطبيق غنديروا اوفرير. اذا هنا BTN vidéo compresseur bouton vidéo to MP3 vidéo to MP3. طيب هنا فيديو تو MP3 icon pro vidéo vidéo pro vidéo trim vidéo slow icon fast vidéo fast bouton setting compresse إذا كاين واحد المجموعة ديال الإعدادات غنخليوها إخواني الكرام إلى حين أننا إن شاء الله نشوف التطبيق ونجربه، وأنا ذاك إن شاء الله نبارطاجي معكم فيديو حول هذا التطبيق. فقط حاولوا تيليشارجيوه وحاولوا تستافدوا منه باش ان شاء الله تكونوا يعني على الاقل خديتوا بعد عندكم في ليزاجا ديالكم. شكرا، كنبغي نشكركم ونتمنى ان شاء الله التوفيق لكم، والى اللقاء في الفيديو القادم. ما تنساوش تشاركوا في القناه الى عجبكم هذا المحتوى، وديروا الجيم باش نزيدوا حتى حنايا ان شاء الله اننا نعطيو اكثر واكثر. شكرا والى اللقاء بحول الله. bouton vidéo to MP3